الإخوان السلام عليكم. اسمحوا لي إذا جيت بكري، لأن خصني ندوز بكم الوقت، نهار طويل فهمتي. ايوا ما كاين ما يدار فهمتي. هادو الجوج اللي كاين، المروكي والمغربي، ناعسين، لأن هادوك مش ثقي فيهم. ايوا انا مع غنجي نتلاها معاكم نتوما. ايوا نهار طويل، وزيدون بالليل ما عندي فين نمشي. نتوما تدخلوا مع 8 ولا مبعرفش ندخل، فهمتي كيفاش قضيه. دابا الناس قالك الناس هادو راه مش سوقي منافقين، قالك جاو باش جاو المغرب باش يصوموا. شوف هذا جينا نصوموا وهذا ونحيو الرحم. واش هو عباد الله؟ واش المغرب هو الارض الوحيده ديال الله؟ هي ديك الاراضي، واخا تمشي تخدم تما وتقرا وتاخذ الفلوس وتاخذ الاعانه الاجتماعيه وتجي ملي يجي رمضان تقول خاصني نجي للمغرب لان المغرب دوله اسلاميه، خاصني نجي نصوم في المغرب. شي النفاق. ايوا سيدي قال لهم مرحبا، جاو بغا يديروا داك التقوليب، شدوا الطياره مشاو لتونس. تونس مشاو من تونس، ومن تونس شدوا الطياره دخلوا المغرب طياره عامره، لحقوا المطار يبيعوا فيهم ويشريو، اللي مدور واللي عنده شي عائله دخلوهم. ايوا دخلوهم، ما قالوا لهم والو. 45 حبسوها، راه باقي 45 دابا تما شدهم في واحد البلاصه، ما كاين لا مرحاض لا والو، لا قاعد الكابينه لا والو، لا ما يشربوا لا ياكلوا، ما عندهم والو. ايوا هما جاو باش يصوموا. ايوا صوم تما دابا تقريبا 48 ساعه محبوسين تما. تيقولوا لهم تتسناو في يجي لوردر من الفوق. يجي من الفوق. شكون الفوق؟ ايوا انت تشوف راهم محبوسين، راهم سيروا سقسيو راه كاين في التواصل الاجتماعي. الناس محبوسه في المطار، ما عطاهم لا ماء لا خبز لا والو. حتى من القاعده الكابينه ما بقاش عندهم، ولاتي غادي ما تيجبدوك القواعد اللي عندهم تما باش مغلفين داكشي ديال الدجاج، يجبدوه تيمسحوا بهم بحال هكا ولا الجورنال. ما خلاهم تما، قال لهم والو. وكاين ما فهمتش انايا، ملي غتطبق القانون طبقوا على كلشي. هذوك علاش دخلوا؟ قال لي ملي الناس سقساهم قال لي ودي حنا دايرين تلقيح ودايرين داك اسمو داك تيست. داروا كلشي وخلصوا عليه في وقيلا في تونس. خلصوا عليه وداكشي. وهذا ملي جاو المغرب قال ما تدخلوش. دخلوا واحد الطبقه ما عرف كيفاش دخلوهم، وهادو ما خلاوهم. لا واش ها نتايا وتيقول لك الجاليه بغينا نمشيو للمغرب. داكشي المغرب. وبعدا انا فرحان. بعدا دابا عندنا هنا في الانجليز داروا لهم 120 بونال تيست. اللي بغى يمشي يدوز فاكانس، اللي بغى يدوز فاكانس خصو يخلص 120. ما فيه هادي ولا ما هادي. ايوا دابا الا كنتو 4 بكم 24 120 ضربها في 4. وخليت المره الجايه نقول لكم شحال، لان ما عنديش ديك الماكينه. هذا خويا هو تلعب لي الحساب، حتى انا ما واحد قال لي الله يحفظك. شكرا اخويا. عندنا هذا ادم البرو، هذا تحيه لك اسي. دابا 120 الا كنتو 4 ضرب 120 ب 4. وديك الساعه سير عند الملحن يحسبها لك فهمتي. ولا كنتو جوج ضربها بجوج، ولا كنتو هذا. ايوا ومن هنا خصني تعمل تيست قبل ما تطلع في الطياره. خصك دير تيست فهمتي ديال 24 ساعه ماشي. ايوا شتيها نتوما. يلا الجاليه، يلا سيروا المغرب سيروا. ايوا جبدوا دوك الفلوس اللي عندكم. سيروا عند البنك الشعبي الاجوار رود وجيبوا الفلوس. الجاليه تنقول الجاليه ديال الانجليز. يلا بغيتو ديروا بحال داروا اللي بغيتو ديروا. نقول لكم لان ما فيكمش النفس، تتنساو. ايزي فرقات. تتنساو اجدت عليكم في المغرب وتجيو هنايا وتبغي تتلاقاو مع البنك الشعبي وتبغي تمشي للبنك هذا وتمشي تلاقى معايا ولا البخ وانت ساكن غير البيت. ما نعملش سبحان الله كون في العون دين. كاين الناس اللي تيبغيو يقتصدوا، تيكريو المخزن يعطيهم الدار العائله وتيكريو بيت شويه. ما نعملش داكشي جانبي العمل في اجوار. اللي في اجوار فيها الماكله. اش لحقناه. ودابا هذا تشوفوا اش واخا. واحد ما عرفت واش انا ما بغيتش نجم بقيت انا. واحد كتب لي انه اسمه قال لك يوسف الزروالي كتب لي البارح. قال لي انت سكيري ماشي وطني وماشي ملكي. ايوا ليه
وعلى الاخر ودار فيها الله الوطن الملك. ما عرفتش الا كان الزروالي الناس اللي تعرفوه، الا كان هو اللي قال لي سكيري الله يحمك يقولها لي عاوتاني صيفط لي ميساج، لان شي واحد استعمل الاسم ديالو، ولكن ما غادي نديش عليها، فهمتي، لان كاينين شي وحدين تيستعملوا الاسماء ديال بعض عباد الله وتيبقى يكتبوا لي واش لاصقوا لي السلوك. هادو ماشي تريسيان، ما عليناش. فهمتي كيفاش القضيه؟ قال لي واحد ما ديرش الفيديو طويل لان الناس تتعيا بغيت نعس. ايوا ينعسوا ما عليناش. فعليناش دابا انت تشوف هذا الزروالي، الا كان هو الزروالي، اذا كان الزروالي يقول لي عاوتاني كونفيرمي بانني انا سكيري باش انا نجاوبو، فهمتي، نجاوبو عندي الحق ديال الرد. عندي الحق ديال الرد، فهمتي، حنا في دوله ديمقراطيه، ماشي بحال هو اللي حقر على داك الكوب داك النزار وصاحبته. معليش هذاك مشكل داخلي ديال المكناس، يمشي يشوفوا بوانو، هذاك بوانو داك الكحل، هذاك العنصري، هذاك الفلاشه اللي خدم عائلته كلها خدمها، يعني عارف سويطير خدمها. والناس دابا الناس في الاسواق تتبكي قال لك علاش سدوا علينا، سدوا عليهم مع 8 الناس ترزق في رمضان. فهمتي دابا هاد المعامله، هاد الحكومه، وانا ماشي سوقي قال لك حنا غادي ننفذوا، نفذ ولا ما نفذش. الا كنتي انت عندك الضمير وما قابلش داك القانون ديال السد مع 8 لوح السوار فهمتي. شي الطاكسي يطلع معاك يطلع سي القصر ولوحهم لهم تما، قول لهم انا مابقيتش خدام معاك. الا كان هو اللي قال لكم هادشي، الا ما كانش فسروا لينا وديروا لي اش غادي تعطيونا. ملي غتدخلني دار وانا ساكن بيت وعندي 4 الولاد، فهمتي، كاين الناس اللي تبغي يخرج للزنقه باش يحزق. ايوا دابا فين غادي يحزق؟ يخرج غادي يديوه يسلخوه، اولا يسلخوه، لان حنا عندنا تما دوك القواوي دوك الخيريه ما تعرفوا غير الضرب، فهمتي. هما على ما قالوا في لا كونستيتيسيون ممنوع الضرب، وهما تيضربوك بالقحط وتيخونوا لك السلعه، هذا تيخونوا لك السلعه. الا كنتي عطار بعد دابا هذا رمضان خصك الاقامه شويه الخرقه وشويه البزار شويه التحميره هذه وتعطيو رمضان. هو تيجيو من عند العطار تيهزوا لي كلشي. قالوا لي حكام الكاميرا ماشي هذا، وجد لهم واحد الكاميرا اخرى جبدها لهم ثاني هذاك وشو هذا. وكاين واش غادي يقول لهم؟ ما غادي يقولوا، لان وزير الداخليه هذاك ملاهي غير مع القلب ديالو، هو مره فرنسا وهنايا والو، غير ديك البودره قداش وما فيه يدو والو. وزير الداخليه اش حنا هاد وزاره الداخليه اش دير لينا؟ ما ندير والله. ما جيب هاد القواد هما اللي حاكمين. دابا القواد يجي يخون، يجي يتقداو، ما يجي يتقدا. اولا الا فين كاين شي قانون، انا نعرف القانون هو شي واحد حصلتي عنده موس تتحيدوا ليه، شي واحد سايق الطوموبيله بلا سورونس تتحيد ليه الطوموبيل ديالها فوريا، لانه ما عندوش لا سورونس، ولكن راه يقدر يقتل العباده بالطوموبيله هذيك واخا. ولكن واحد مريح في الحانوت ديالو ما كاين والو، ما عليه لا دبان، ما كاين لا وسخ لا والو، وتجي نتايا تقدا، نتايا قدا ويحسن لك من يجي يمسك تقول لي ما تمسنيش وتسبو. وين هادي حقره هذا؟ الا كدير ولد الحرام سيدي هي الداخليه اش كاينديروا لك تما؟ دابا واحد لبستي الكسوه جيت تبورد علينا هنا في السوق. ايوا دابا فهمتي، دابا تقول شي برلماني، سمعت واحد البرلماني دابا، واحد البرلماني كيتكلم، بغيت نسجلوا، بغيت نصيفطوا لكم، كاين 9 دقائق طويل عليا. فهمتي، قال لهم نتوما حنا متابعينكم اللي قلتوا هذا نديروه، ولكن اش من البديل؟ هذا البرلماني اول برلماني نشوف ديال داك الكاسكيت على فمو وتيتكلم في البرلمان. ايوا ملي تبغي دير شي حاجه قد فمك قد كتافك، فهمتي، ماشي دير اللي دابا حنا ما عندناش التطبيق. دابا هذا مول الحانوت ملي تبغي تاخذ لي السلعه ديالو يخلقوا شركات هذا، تعيط لهم في التليفون قول ما حنا غادي النهار الفلاني غادي نمشيو لهذا السوق، جيبوا معكم الصناديق، جيبوا معكم هذا باش تهزوا ديك السلعه، كل سلعه ديروها في صندوق وتغطيوها وتعملوا عليها ورقه وهذا وديوها لواحد المكازا فين غادي يخبيو ستوريج وهذا ماشي تهزها في الفاكين فارغونيت وتخونوا من لا. علاش تلبسها لهاي هذا؟ ايوا الا بغيت دير الا كان القانون قال لك، ولكن قبل ما تاخذ القانون خصك تمشي للمحكمه ولا شوف داك مع المزيت يدخلك مع القاضي. حنا المزيت سمسار ديال القودات اللي هو تيعبد الله ويخرجوا من الحبس، تيدير اللي عجبو هو ديك حاجه الشرموطه اللي تجي من فرنسا غاديه جايه عندها لاجونس. دابا
دابا في هذا العصر ما خصكش تكون في الدار باش تولي قواده. كاين التليفون فهمتي، اني ورك فروم هوم، فيما كنتي عندك الكليان تعيطوا لك فين سير عند فلان، تخدم بالتليفون تاع قواديت عبر العالم. دابا التليفون تقدر تخدم به في العالم كله، يعني تقول لها ورك فروم هوم، انت ماشي هوم، هي في الدار البيضاء. ما كدعى مع عباد الله مضربه مع الزروالي، وتيجي هكاك واحد كيفاش ديك موت ديال الحمار، ما تقول موت الحمار، ما كاينش ناس موت ديال الحمار ماشي مليح. انا قلت فسرها لي، واش نفسر لك انايا؟ انا غادي تيقولوها مليح، ما عرفت موت ديال الحمار، نسيت على كاع، ما بقيتش عاقلها. هادي بدات تسخف لهم تمشي عندها واحد الطبيب مخلي دوك السيرتيفيكا مالادي، مخليهم عند مول الحليب. مول الحليب يقول لها شي واحد، وديك مول الحليب تكتب ديك السميه، ولا تقول كتب سميتك هنايا، تكتبها صافي وتدور معاه، ولا تدخل مع المول الحليب، ودي شهر بدي شهرين فهمتي. دابا سيرتيفيكا ميديكال بلا ما تمشي عند هذاك، تمشي عند مول الحليب ولا عند مول القهوه، داك الكارسون اللي في القهوه، ولكن مول القهوه ديما سدوا لهم مع 8 ما عندك فيها. دابا هذا سيرتيفيكا ميديكال، داك القاضي الفاسد تيشوف سيرتيفيكا ميديكال بلا ما يشوف البحث، لا والو، ما يشوفش الضرب لا والو. اذا كان السيرتيفيكا فيها شهر يضربك 3 سنين، كان فيها 21 يوم تيضربك بعامين. هذاك الشيء غير سيرتيفيكا ميديكال. ايوا حنا اش غنديروا حنا؟ اش خصنا حنا بالقضاة؟ ما عندنا ما نديروا بهم. ايوا دابا نشوفوا المول الحليب وبقاو صافي وبدا نحكموا بلا هذا. ايوا خشاها في الماكينه تقراها تقول هوب 3 years وهذوك فهمتي. ايوا شي ولا دابا هذا قال لك حقا العداله ما العداله، هذا عبد النبوي بغا يدير وما يدير، وداك اسمه داك دي انكريديبل هوك تيخوت عبد النبوي جا ديك الناك الحموشي. دابا عبد النبوي السيمانه الجايه شكون؟ معليش هذاك فهمتي والله يعني. انا فكرني بداك انكريديبل هوك ديال ديك القميجه تعقلوا على انكريديبل هوك، داك تيكون خضر تولي خضر فهمتي، تكون بنان وتولي خضر بحال هكاك. دابا غير هو معليش. قال لك اسيدي مر تلقى الدعايه، قال لك الحموشي وقف شي واحد اما يكون الباترول، قال لك وقف شي كوميسير في اليوسفيه، ولكن اليوسفيه عينا ما نشكيو بها، عينا ما حاول نتكلموا على اليوسفيه. تعيت انا عيت اليوسفيه فيها الفساد من العموحه. نهار سموها اليوسفيه على مولاي يوسف فهمتي هذا هو وقف كوميسير. وقفوا واش ما ديرش الحراسه ديال الحراسه وتخلي تما عاد بحث معاه، لا قال لك غير وقفوا. واش وقفوا؟ هو كان بارك بعدا اولا. هذا قال لك الحموشي وقف شي واحد في اليوسفيه، شي عامي ديال الشرطه، اش من عامي شفار وصافي معليش. هذاك المشكل ديالو. ودابا تيبان لي الدراري صغار خارجين من ديك الدوله المضيق هي مضيقه الحكومه مضيقه عليهم، وهي سبب مضيق. وخرجوا الدراري، دابا خرجوا الدراري تيستعملوهم دوك هادو القحاب العداله والتنميه. يقولوا بغينا صلاه التراويح زعما التراويح تقول لها هو دابا تقول غندير لكم صلاه التراويح، تمشي تشوف الجامع تلقى خاوي كلهم مريحين في القهوه. دابا خرجوا تيغوتوا اضراب عاملين المظاهرات. ايوا دابا بشويه فهمتي. الله يحفظ فهمتي. ايوا فهمتي دابا هذا فهمتي. ايوا انت هما تيخرجوا تيغوتوا الاحتجاجات. هاد الناس بدات تخرج. قلت لكم شحال هادي راه غادي تفرقع دين امك، غادي تفرقع. قال لي واحد ما تسبش الدين، ما كاينش الدين هكذا، ما عندهم دين فهمتي. دابا ما نقدرش نشرب الماء فهمتي، ولكن غنمشي لديك الجهه وما تشوفونيش اش ندير. ما ليناش فاش لحقنا المضيق، غادي نسوا المضيق وغادي نرجعوا فين نرجعوا سيدي نرجعوا اشنو بلاتي. دابا واحد صيتوا لي واحد الفيديو دابا داك القحبه العساس ما يعتقكش الا ما دورتيش معاه. عساس الليل الناس حاطه السلعه ديالها قدام الحانوت مكلفينها بالباش وكل شيء وداك الشيء. جاو القحبه واحد داز عند الاول داز عند الثاني وشعل فيه العافيه، شعلت العافيه. والعساس فينا هو ياك ما العس ومع الصباح يقول لك راه فلوس، الا عندك شي طوموبيل ولا شي حاجه خلص. هو القحبه العساس هذا العساس انا قلت لكم هذوك العساسه كلهم القحب البركاكه ديال البوليس ما فيهم ما تيعسوش. شنو تيديروا تما؟ تيبيعوا لا دروغ وتيقودوا تقواليت لا دروغ وتيبيعوا الشراب. الشراب ماشي سخنه، الشراب مباح لا دروغ. هذوك العساسه ديال الليل، نقول لك من هنايا دخل دين امهم الله يمشي قوي على بابهم الكلب. قال لي تيترزقوا اش يترزق هما حرقوا داكشي حرقوا بحال وشعلات العافيه وتلحق الباش. الناس خرجات
واحد تا هو شال تا هو تعرفوا هذا خرج داك جر داك الكروس جر وحطها حدا واحد الحال اخر، هي تشعل عافيه في ديك الباش باش يحطها في الكروازمون في الميلي ديال الكروازمون يبعد على هذا القطب على ويحطها في هذا، لا جابها هذاك وخلاها ثاني شعل العافيه في جهه اخرى. وهو الباش ديالو تيشد الماء وتيلوحو طفى الباش ديالو العافيه شعلة تما. كاينه في الفيديو كيما كاين كاع الناس تلقاهم بالفيديوهات ملي. انت تشوف انت تشوف ملي. ايوا لكن فاش لحقنا ديك مول الحانوت اللي تعداو عليه قال لي واحد راه من المعازيز من المعازيز هذاك مول الحانوت. ايوا المراه راجلها 53 عام، ما عرفاش مسكينه حتى قال لك ما عرفاش واش 53 ولا 54 حيت ما عندهمش ديك هابي بيرثداي في المعازيز. ما عندهم لا قادوس. قال لك هذا عام هما تيشموا في الخرا حاشاك الخرا ومعدين الخرا، قال لك الريحه تيشموا فيها وما عياو ما تكلموا مع هادو ما كاين والو القحب هذا. ايوا منين ماتوا 3 ناس تيبان لي في التصويره جاو غطاو وجابوا ديك الدبارة اللي غيديروا عليها الحديد جابوها. دابا تسنى ثاني شي عام على يصوبوها. ما عندهمش الواد الحرم، ما عندهمش الماء، تيقطعوا عليهم الماء. وديك ديك الشركه ديال الماء لا تحسب عليهم، هما ما عندهمش الماء، تيمشي يشريوه من لهيه تيمشي ولا شي بزبوز ما عارفين تيشريو وتيقطعوا عليهم الماء. حتى الماء ما عندهمش الزفت، ما عندهمش الماء، ما عندهمش ولا الاخر. دابا الاخرتي باش غادي يدفعوا الخرا. فهمتي. هذه المراه تكلم مرت الراجل اللي مات قال لك عنده 53. ها هو قال لك هو اللي كان المعيشه وهي كلشي مشى مسكين باش يحيد داكشي. هذا هو اللي بيدير عليهم الخرا في دارهم. فهمتي. ما عليك بقى تقبل. ايوا وديك اسمها هذوك الشركات اللي قال لك لاميناجمون ولا قابل والو. تيجيبوا شي واحد شخصيه تيقول ليه دير شركه ديال لاميناجمون وتيقول ليه غادي يعطيك هذا ياخذ الفلوس وتيخبر ما تيدير والو. الا كاع كان شي مره زيروا عليه تيمشي راس الزنقه وتيجيب يكونوا مباركين في الموقف تيكون عنده بزبوز قدامه ولا شي واحد عنده منشار ديال العود ما كاين عنده هذا نجار هذا بلومبي تيقول اجي يسرح لي هذا. تيجيبو النهار كله مسكين الاخر يتعذب على خاطر يعطيه 50 درهم. تيجيبو من الموقف. هذه السوسيتي داميناجمون كيما قال لك تيجيو يديروا القحاب هادو. دابا هادشي تيديروا جاي تعرف شي ولد فلان كري ان سوسيتي وغادي نعطيك الدعم وغاديرها وما يديروا والو. انت قال لك يجمع الزبل ما تيجمع لا زبل لا والو. غادي يدير الشركه والو تيمشي يدور مع هذا ويدور مع يجمعوا صافي. دوك تيلبسوا ماشي يقولوا منباش ولا يقول لك مخيال ولا من الخيلات واش يقولوا. تيجيبهم تما يقول لك جماعه الزبل تيدور معاه وصافي ها نقى شويه ديال الزبل وداك الطارد يخليه عامر حتى غير ما يفيقش الا فات يعاودوا عليه. فهمتي. ايوا انت تشوف كيفاش دابا هادشي يتمشى عندنا في المغرب حنا ساكتين قال لك اسكت ماشي سوق. ايوا ولا يديروا بيا شكايه سير ديروا شي قال لك انا عيط للمحامي وعيط لديك السكرتير ديالك صيفطوا لي لا ليست بالسميات. فهمتي باش نعطيهم شويه تشهير عليهم من الحقي. هما تيمشيو هادو واحد هما دوك الجمعيات ولا القحاب هادشي تيديروا هادو خدامين هما سمساره مع دوك القضاة المرتشون. فهمتي واحد ما تخلصش. حنا قلنا لك 7%. حنا عندنا لا فورميلا اي واحد جبدتو تنحيد منه 7% ديال النزاهه والباقي ما كاين كلشي ما كاينش. ما تبقاش تقول لي هذا ولا هذا ولا شي واحد السي صاحبي من العائله. الا كان من العائله انا نخليك انت تحكم عليه. حيدوا من دوك 7% وصافي بلا ما تكتب لي ولا نكتب لك. فهمتي. حنا ماشي باش نمشي ندير العديان. انا باش الناس يشبعوا فيا سبان باش يحيدوا لي الذنوب. هاكا الذنوب ديال العام اللي فات حيدوا. دابا انا بغيت الذنوب ديال العام الجاي. انا بغيتهم دابا نجمع الحسنات هادو كاع غيسبوني. هذاك اسمه داك الحنش الخراز قال لهم غادي يحيدوا لي الذنوب. سمعني نقول تا هو قال ما عليناش باش تغنى. قال لهم انا تنعاون المغاربه. يا سي الحناش قال لك تعاون الجاليه. ايوا سي الحناش كاع باش تكلمتي على العقار ياك عليك شي فيديو صيفطوا لينا تكلمتي على العقار. علاش ما تكلمش على الناس اللي واقفين بمحمد الخامس اليوم حابسين 48 ساعه لا ماكله لا شراب لا والو لا قاعد الكابينه باش يمسحوا تراميهم ما كاينش. علاش ما تكلمش ماشي جاليه علاش ما تكلمش على دوك اللي تيخطفوا لينا فلوسنا من البنكه
ايوا هادو هما لي سوجي اللي خصك المواضيع الحساسه، ماشي الحساسه الاخرين، لا الحساسه ديال الحساسه، فهمتني. هادوك علاش ما تكلمش السي سمو وحده سي الخراز شنو هي الخراز الشوميكه مانيش، ولا كوردوني مانيش. قال لي واحد دير لي الحريره، ايوا فين دير لي الحريره؟ في قنيطره. علاش ما تكلمش على قنيطره؟ سي الخراز كي ولد قنيطره تكلم. هو قال لي واحد راه جبلي جا من الجبل مانيش ماشي سخن ساكن في قنيطره. ايوا علاش ما تكلمش على قنيطره؟ علاش ما تكلم على دوك المعلمين مريحين في القهوه تما عاملين سيرتيفيكا ميديكال ما تيقراوش لك ولادك ولا ولاد ولادك. علاش ما تكلمش عليها؟ علاش ما تكلمش على الرمله اللي خون داك هالف كاس، داك الرباح؟ علاش ما تكلمش عليه؟ كي تكلم على الجاليه، هو الجاليه ديال التشكيل، الجاليه ديال قنيطره، هذوك الولاد الامريكان معناش. فهمتي كيفاش قضيه؟ ايوا انت سي خراس، لا بغيت تكلم العلم، ولا خفتي لي يدوروا بك تما يخرقبوا عليك. ايوا ديك الجاليه معاك، احنا معاك، انا ما عندي معاك والو. ملي قلتي هذا صافي ما قال لي، ولكن نسمعك اليوم دير داك الطربوش حمار وجلابه حمراء باش تبان زعما كي راك مسلم. ايوا انا ماشي سوقي فيك تكون مسلم، انا باين لي فيك تعجبك شي شويه، يعني انا ماشي سوق له، لانه مزيان الدم مزيان. انا شي كاس ولا شي قرعه مزيان عليك. انا ماشي سوقي فيك تكون مسلم ولا ماشي مسلم. فهمتي؟ هذا بحال ما نخدموش الديانه انايا، ولكن تكلمني على الجاليه اللي محقوره في المغرب، محاقرينها، وتكلمني قول ما يعطينا الصوت، قول ما يعطينا الصوت، ماشي الصوت ديال هالو هالو هالو، لا الصوت باش نديرو لك الورقه، نديروها في داك الصندوق، اللي تيكون تيزوروه، فهمتي؟ تيديوه وتيجيبوا واحد اخر ديال موما. فهمتي؟ هذا اش تكلم، هذوما المواضيع. اسي الخراز تقول جاي تنحبوك، تنحبوك اسي الخراز، تنحبوك. هذه نو داوت حنا تنحبوك، ولكن الا غتكلم على المواضيع خلينا من القصه ديال كولومبو ولا ديال كوجاك، هذاك ما عندنا ما نديرو به، تنشوفو هنايا ليل ونهار. فهمتي؟ عاودين هادو انت الجاليه تيحبوك، ايوا سيتي حنا تنحبك، تنحبك. ولكن تكلمني على الجاليه، تكلمني على حقوقنا، وتكلمني على الحق البسيط باش نصوتوا. فهمتي؟ ماشي باش باش نخشيو بورقه في الصندوقه. فهمتي؟ غير نتسماو حتى حنا تنمشيو باش حنا نمشيو للقنصليه ونخشيو هذيك اسمها تما في القنصليه. هذوك صحاب القنصليه تيشدوها تيترافيكوها وتيديروها، انما هذو كلهم سيتهم العداله والتنميه، هذوك اللي في القنصليه هذو كلهم هي قنصليه. صيفطوا العائلات ديالهم هنا يجونا يتبردوا علينا، يجمعوا الفلوس شي شويه. فهمتي؟ ايوا خليني نمشي بحالي، ما غاديش مثلا نكثر، بلا نشوف واش كتبوا المغاربه هنايا. صافي هذا صافي هادشي اللي كاين. ايوا هذا غادي نمشي بحالي. قال لي واحد الله يحفظك ادم، غادي اليوم مع الليل غادي قال لي ولدي غادي شي نمره ديال الباي بال باش نجمع من عندكم الفلوس، فهمتي؟ نجمع من عندكم الفلوس، فهمتي؟ ايوا فهمتي. هذا دابا قلت لكم القميجه مازال ما طاح الثمن، باقي الثمن ديالها، حيت مازال مشيت عندك هنا. بداني جاب لي ولدي واحد في الشينوا قال لك الا دومونديتي 100 غادي يحسبها لي بواحد الثمن. في الشينوا حنا كنعرف الشينوا تيصوبوا داكشي بحال تيصوبوا البلاغي وتيصوبوا بنادم، حتى بنادم تيصوبوه، فهمتي؟ ايوا غادي نشوف. ولكن دابا داكشي اللي عندي راه غادي نبيعو لك الناس اللي كتبوا لي. دابا مع العشيه ملي قال لي غادي تولي عندي النمره في الماكينه، ملي تولي النمره غادي نتصل بكم بواحد نقول لكم صيفطوا لي الفلوس والعنوان ديالكم. العنوان صيفطوا لي العنوان، يكون داكشي كتبوا لي العنوان وصيفطوا لي الفلوس. ملي نقول لكم الفلوس سيدي، الا كانت اوروبا سيدي 18 بونا. الانجليز حتى هو 18 بونا. علاش؟ باش نقسموها لك مابقاش واحد هذا. والميريكان 22 بونا، ما فيها لا سيرفيس تشارج، ما فيها اللي قال لك 18 بونا هي 18 بونا، قال لك 22 بونا هي 22 بونا، ما كاين لا زياده لا والو، ما كاينش حق هادي يزيد ولا ما زيد، الزياده مرات الحمق. فهمتي؟ هادشي اللي كاين. وهذا واش ميلاك. ايوا صافي وغنبداو من بعد تولي ديروا ريوسكم بلا ما تدسروني. غتشوف في الماكينه، المره كيدير في الماكينه توركوا على البوطون. انا غير منين نشوف الفلوس دخلوا نمشي شي دوله اللي ما فيهاش ديك سمو تبادل السجناء، ما كاينش اكستراديشن باش نهرب لكم بالفلوس، باش نولي باش الناس يتكلموا عليا راه هرب بالفلوس هذاك مول البار. ولكن انا فيها نمشي.
فين غنمشي؟ لا خفت لكم الفلوس، فين غنمشي؟ قولوا لي شي دوله نمشي ليها باش نمشي نتشاه. ساوث امريكا، نمشي عند سامي، نمشي عند سامي. اوكي الدنيا كاينه، الناس تيموتوا بالالوفات تما. الله يحفظ داك سامي ما تشدوش، الناس خدامين يديروا ليه تيدفنوا في عباد الله. لان داك بوسانير ولا داك الرئيس عسكري، انسيان عسكري حمار، قال لهم ما كاينش كورونا، ما كاين هذا، خلا الناس تموت، يموتوا. ما كاين كاين التراكتورات خدامين تيحفروا يدفنوا في عباد الله وتلحوا فوقهم الرمله من التراب. معليش انا نمشي بحالي. كملنا 27 دقيقه. اخوان ما تنساوش تباركوا وتعاودوا نكركم وتابونيو وسبسكرايب شير بارطاجي، عمل لايك وعمل ديسلايك. والله ونبقاو متفائلين. ما بانش لي اليوم، غنمشي نقلب عليه. سوف اقول سوف اقول قولي وهذا. وصافي دابا. واللي بغى يفهم علينا راه حنا مستعدين نجاوبوه. حنا ما نحشموش، اللي بغى يفهم علينا راه حنا مستعدين. انا كنت صحابوني قال لي 70 عام، راني ماشي 70 عام، فهمتي. انا غير زادوا لي في المقاطعه باش ندخل للدراسه، اما العمر ديالي 75 عام. تيبان لي داك مول برلين، هذاك ثاني باك ثاني تيحلل عباد الله، راه حلل لهم على اسمو على كورونا، وحلل لهم على هذه. باك يحلل يعني، ومابقاش يبين. انه طاح لي الشعر، مابقاش يبان داك ديال لنا غير الشجر، وتيتكلم من ورا الشجر، ما بقاش يبين وجهه. لان مسكين الهم طاح لي الشعر. عرفتي قلبوا عليه واحد الفيديو غلط وخلى مسكين طاح لي الشعر. والله يمشي يعمل لك اسمه، يمشي لتركيا قريبه ليه، يمشي تما يعمل داكشي ديال اسمه ديال فرانك سيناترا ولا الحسن الثاني، يلصقوا ليه. يلا وراك عاود نكرك. تصبحوا على خير. امشي تصبحوا على خير. واحد قال لي بروس. واش من بروس؟ رمضان هذا. حشم سي نجيب. واش من البروس؟ رمضان هذا ماشي يعني. صافي خوتي، الله يعاونكم وتبقوا على خير، وشكرا جزيلا على